مساء الخير، جيسبر كوبير راكو لاباس ومهنيين في ديالكم. راكو لاباس، راكو ملاح، واش راكو دايرين فيها؟ انا جيت معكم بواحد الوصفه، يعني وصفه ما شاء الله، يعني هي شغل انتاخت مي تعمل في الفريجيدار، صديق ما كان له نشعلو الفرن مع السخانه. كاين بزاف اللي يحبوا حاجه بارده في بارده. انا اليوم جيتكم بهذه الوصفه فيها 3 طبقات. هنا باش ما نعطيكمش كاع لي زانغريديان ومن بعد تحصلوا، نروح معكم ايتاب باغ ايتاب. نروحوا في الانغريديان الاول اللي هو بسكوت، اي بسكوت تحبيه. فوالا ديري هكذا، ديري 250 غرام تاع البسكوت، يكون هكذا مرحي بيان، انا رحيته تري بيان. وديري 125 غرام دو بور، لو بور تاعك تكون دايبه، باش نبداو هنايا. هنا في 250 غرام تاع اي بسكوت اللي تحبيه، قلت لك بسكوت اللي تحبيه اعمليه. هنا نستعمل 125 غرام دو بور. لو بور تاعكم قلت لكم تكون بارده باش تقدروا تستعملوها. بسم الله، هنا نديرو غير بشويه، فوالا ندخلو غير بشويه هذيك الزبده ف هنا كي تمسيه تلقاي بلي تشد. انا نكتر في الكسرونه تاعي، خي قلت لكم القطره ما نخلوها. هنايا شوفوا كيفاش، شوفوا كيشد، يشد هكذا، شوفوا هكذا يشد لكم، هكذا يشد تري بيان مع الزيت تدخل في الفريجيدار. هذاك هو. هنا نحكم المول تاعي، انا حكمت هذا المول هو ديمونطابل، منا يديمونطا، وانا درت له ورق طاري، هذا ورق درتها له منا هنايا هكذا، فرشتها هنايا، وراح ندير هذاك البسكوت. هذه الطريقه ولا نقول الاولى، قلت لكم فيها 3 طبقات نجيكم ايتاب باغ ايتاب. هنا نفرش لو بسكوت تاعي، هاوليك هنايا نحطوه هنا هكذا، ريحه ما شاء الله تاع الكاطو، ما شاء الله ما شاء الله. هنا نفدد في يديا ونجيب هنايا نجيب ان فيغ، نوريلكم كيفاش نديرو. نجيبو ان فيغ ونديرو هذا لو فيغ، هذا هو اللي ديري. شوفي هكا حتى كي تكون عندك حاجه طالعه وحاجه هابطه بلو فيغ تقدري تهبطيه. الثاني تثبيتي فوالا. هنا هايلي ها هو، هنا وين نحطو في الفريجيدار ونعاود لكم.
هنا نحكم الكريمه الثانيه. ويش تحت تليفون سمحولي. الكريمه الثانيه وش فيها؟ الكريمه الثانيه فيها نص ريتله تاع حليب بارده. هاهي ديريها في الكاسرونه. انا درتها صافي 500 مليلتر تاع حليب. ديري لهم 6 مغارف تاع السكر اللي نشربوا به. 6 مغارف يجوا شويه بومبي. 6 مغارف. عندك هنايا زيدي ديري لهم مغرفه تاع نشا تاني تجي بومبي بارد في بارد. هنا ندير لهم هكا نخلطهم. هنا درنا نص ريتله تاع حليب. درنا لهم 6 مغارف تاع السكر. مغرف بيان بومبي تاع مايزينا نشا. وهنا راح ندير اللي تشوفوش راح ندير. وهنا نديرو 4 مغارف تاع الدقيق الرطب. 4 كوية تاع المغارف تاع الرطب. اللي ما عندوش رطب يقدر يدير الخشين. ها خلطي هكذايا. نقولكم كلشي بارد في بارد. وصدقوني سي اون تارت ماغنيفيك. سي با لا بروميير فوا نديرها. وهنايا نروح نجيب نروح نجيب القارص ونجي مبشور القارص ونجي. هنا كما قلت لكم نحكم المبشور تاع القارص. ها هو ونديرو. فوالا تجي واحد النكهه ما شاء الله. هنا قلت لكم جميل مشطو. هنا نحط فوق النار نار هاديه. النار هاديه نقص. هنا نوريكم بلي راهي فوق النار. هاهي ديري فوق النار هكا. يلا هكذا حتى تتقلب. فوالا كي تتقلب باش نديروها فوق طبقه تانية. نوريكم انا نخليوها هكذايا. هاهي نحرك من حشيتي من الحريق باش كي تتقلي. هاهي هاو المبشور ها كلشي. ونعاودوكم. هنا نحمرهم شغل تقوليها كي عصيده. هي ماشي عصيده فيها القارص وفيها ما شاء الله. نرميوها بشويه. فوالا هكذا شويه بشويه باسكو راهي سخونه. ندير غير بشويه. هذا الحليب بالقارص والسكر يجي هايل. نتوما تشوفوا تقولوا عصيده
الطبقة الثانية. الطبقة الثالثة ما نديروهاش تو سويت حتى يبرد لنا هذا، باسكو الطبقة هي الاخرانية الشابة قاعديك اللي تجي فيها هاد لا تخت ما شاء الله، تجي واحد اين تخت قلت لكم تاع فريجيدير، تجي ما شاء الله ما شاء الله. فوالا هنا نزقها، شوفوا هنا نزقها بسم الله. راهي سخونه باسكو ديجا نحطوها سخونه هاديه، زينو تولي لنا كيما وبنينه، صدقوني غير بنينه، يجيك شغل محلبي. فوالا راكم كي تجي مدوره ماشي كيما تجي كاريه تقدري تسقميها تقدري. بسم الله. هنايا تحطيهم نزيد نزيد كويار هكذا. فوالا حبه كل ايطاج حبه نديرو يبان. هاي هاي الطبقة الثانية. نعاود نولي لكم الطبقة الثالثة والأخيرة فريجيدير توجور. هنا نروحو للمرتبة الثالثة والأخيرة. المرتبة الثالثة والأخيرة واش فيها؟ دوك نقولكم واش فيها. فيها جو دورانج كما راكم تشوفوا، كاس تاع جو دورانج، سواء عندكم جو دورانج تاع القريع ولا تعصروا التشينا سمحولي. عندي هنايا السكر اللي هو 4 مغارف سكر، وعندي مغرف تاع نشا بومبي، وعندي 100 غرام تاع الماء نورمال. هنا في هاد لو فيغ تاعي تاع جو دورانج ماهوش معمر، راكم تشوفوا فيه درتو بالعاني مواتشي، هو نورمالمون يجي معمر باش نزيدلو القارص، باسكو الاخر درتو مبشور تاع القارص في الدوزيام. وهذا ندير سيترون هكذا، نخلط جو دورانج مع لو سيترون. فوالا هكذا كيما راني حابه لو فيغ معمر. هنا واش ندير؟ هنا نحكم توجور كاسرونه. في هذيك الكاسرونه ندير هذوك لي زانغريديون، ندير جو دورانج بالقارص. فوالا بسم الله. ومن بعد نحكم هذيك 100 غرام تاع الماء زدنا ميها، نحكم نشا بسم الله، نشا تكون بومبي، نحكم نشا هذيك وهنا نحكم السكر العادي، هذيك السكر العادي. هنا نحكي هذا، نجيب كسرونه، حطيت كلش في كسرونه، كل حاجه. حطيت كاس تاع جو دورانج اللي هو كاس وفيه القارص، حطيت نشا مغرف كبيره تاع نشا، وحطيت لكم 4 كويار تاع السكر اللي نشربو به القهوه، وحطيت
100 غرام تاع الماء. هنا شوفوا هكا نمشي نحلوها مليح، ما نتقلقوش. هنا كيما قلت لكم نحطها فوق النار، الزيت على نار هاديه. توجور لي شوز كيما هادو توجور نديروهم على نار هاديه. جيسبر وفهمتوا الوصفات. جيتكم ايتاب باغ ايتاب، وريت لكم الطبقه الاولى واش فيها بسكوت مع الزبده، الطبقه الثانيه فيها تاني تجيكم كي العصيده فيها دقيق وفيها فيها السكر، فيها مغرف تاع نشا، وفيها 4 مغارف ولا 6 مغارف سكر، وفيها 4 مغارف تاع دقيق رطب ولا المتوسط، وفيها نص لتر تاع الحليب، فيها مبشور الليمون. وهنا في الطبقه الاخرانيه درت لكم كاس تاع جو دورانج، تعمروه وتزيدوا له القارص باش يتعمر لو فيغ تاعكم. ومن بعد ديروا 4 مغارف سكر كلش في كاسرونه تاني، وتزيدوا لها مغرف تاع نشا بومبي، وتزيدوا لها 100 غرام تاع الماء. هذه هي. هنا نحط فوق النار ونعاود لكم. هنا ندير لكم الطبقه الثالثه. الطبقه الثالثه اللي هي حبيت تجيني هكا وجاتني، شوفوها كيفاش يجي ترانسبارون هكذا. حبيت نديرو هكا سخون فوقها، شوف يجي هكا ترانسبارون هكذا. تخدميه على نار هاديه بزاف، وتقعدي تحركي واحد اللي عنده جوج بلاصات باش يحرك، وتشمي ريحه التشينه مع القارص. انا باش ما نديرلكمش ضجه قلت لكم ها هي كيفاش تجي لا كريم، ها هي كيفاش تجي. هذه هكذا تجي ترانسبارون هكذا. انا حبيتها هكذا، خرجت لي مانيفيك كيما حبيتها انا. هذا نقول لكم بلي نخليها في الفريجيدير تجمد مليح ونعاود لخياتي. هنا كيما راكم تشوفوا هاي لك لا طارت اللي درتها معكم. هاي لك شوفوا ليطاج لو برومي لو 2 اي لو 3. شوف كيش يجي الدوزيام تروازيام بيان غلاسي. وهنايا انا عندي اللي كانوا عندي لي سوريز، درت لي سوريز. تحبوا ديروا ميم لي فروي كاع يديك، ديروا الفخاز كيما تحبوا تشبحوها. انا كان عندي هذا شبحته وتقدموها بارده. قلت لكم غير في الفريجيدير برك درتها بارده ما شاء الله. ما نعرف نقسم معكم ان مورسو باسكو راني انا اللي راني نصور. هنا باش نوري لكم برك بسم الله. هنا نقسم ان مورسو وتجي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. قلت لكم انا اللي راني شاده التليفون وراني باش نقطع لكم ان مورسو فوالا باش تعرفوا بلي كيفاش جات لا طارت. نسميها لا طارت باسكو سي اون طارت. خلوها في الفريجيدير بيان تبرد قلت لكم ونعاود لكم. فوالا باش وين نحط التليفون تاعي باش نطلع، خفت نكسرها ولا. فوالا هذا وين قسمت الكاطو. غير باش تشوفوا كيفاش جات. نقسم وشحال بنين هذاك البلون هذاك بنين بالك هو تقولوا زعما. شوفوا هكذا حبيت هكذا جي بيان ريوسي. شوفوا كيش تجي 3 طبقات 3 والبنه ما نحكي لكمش بعدا كي تجي بارده في السخانه هذه. وقت تاع السخانه ما نشعلوش بزاف لو فور. راح نجيب لكم غير اكلات خفيفه غير في الماكلات راح نجيبهم لكم غير تاع مقله. وان شاء الله باذن الله
نجيب لكم لي ديسير هكذايا غير تاع الفريجيدير. نقول لكم لاكي وابوني وبارطاجيو قناتي قناه الخير. نتلاقاو ان شاء الله في ساعه واحده اخرى. باي باي.